وانتي اللي هزة مقامي، وين روح نروح. حتى دابا شي هاد ال track هذا غتروح لدارك انت في اي بلاصة دابا، احتمال نعطيك احتمال 51% تدخل تلقى جدك يسمع لك. الدراري قوموا بهاد التجربة هادي وعلى الضمانة ديالي، وباش ما كانت نتيجة التجربة وضعوا لي في تعليق، تواصلوا معايا يقول لي درنا التجربة اللي قلتها لنا خاي، ها شنو طلع لنا. شد هاد ال track هذا وواحد track اخر حتى هو سميتو ناس الراجا في هاد الالبوم، هزهم بجوج، دخل للدار، ياك داركم كتقول ما فيهاش الرجاويين، ياك غتدخل للدار وغتسمك عليهم، خدمة في التلفازه، خدمة وجهه الصوت، ما تدويش مع مغبر، غبر هذيك البلاصة، سير الكوزينة، دخل الطواليت، دخل شي غار، غبر، وخدموا من جهة الصوت باش ما يتفضحش، خدموا بشوية، ويكون جدك ولا باك خالك الوالدة ديالك جدك، لاحظ كيفاش غيتفاعلوا مع ال track. ها فهمتي، تحط شي فقيه يقول لك هذا مسكون، هو راه مسكون ولكن في واحد جنين رجاوي، لانه داخل كل واحد فينا واحد جنين رجاوي. انا شخصيا انت اللي كتسمعني، هذا فينا واحد جنين رجاوي، وهذا الشيء كتحاربوا الالتراس المغرب، بما انك فرقه اكثر شعبية في المغرب، منتشرين في المغرب كامل. الالتراس دابا الشغل الشاغل ديالهم الاول قبل ما يشجعوا الفرقة ديالهم كيحاربوا عليكم، كما كيسميهم بالعباده وكذا. علاش ما حطوا هاد التسمية هادي؟ ضاق الصدر ديالهم هادشي، بالغ السيل الزوبه كيف ما كيتقال، ما بقاوش قادرين يتحملوا ويتقبلوا انه التشجيع. شوف كيقول لك شجع الفرقة ديالك، ولكن كيلقى هذاك الشيء بزاف منتشرين. كتمشي لشي بوتيك قصاريه اللعيبة كتلقى التونيات ديال هاد الفرقة هادي، هاد الخضرين، غتمشي لهنا غتلقى لابسين الخضر، هنا كيلقى لابسين الخضر، فهمتي؟ ما كيتقبلوش هاد المسالة هادي. داكشي علاش كيقول لك غنحاربوا كذا، لا شجع الفرقة ديالي ولا انت خايب. ديك غتلقى جدو عمو خالو في واحد جنين راه جاي بحال هكا، فهمتي؟ غتخدم ليه وترجع غي عرفتي عرفتي ديك التنهيده اللي خارجه من القلب هي ديك اللي غادي يشوف. يلا ولا كنتي موضوعي شاركنا التجربة هادي، ويا ريت يا ريت تشاركها لنا كتجربة بالفيديو. خلي الوالد ديالك جدك تما خدم لي ال track هذا يسالي، دوز للناس الراجا صافي، ورجع للون تمنطري، عاود تامل في حياتك، عاود دير مراجعه لحياتك، واش انت خديتي قرار خاطئ باش تشجع شي فرقه اللي ما اختارهاش قلبك، او انك فرضوا عليك شنو تختار، لانه تلقى جدك اختار بالقلب ديالو، اما انت تفرض عليك شنو تختار.